ظلمت روحي برشا، غلطت مع روحي برشا. مشيت كيفاش نفسر لك، ما نمشيش بنصيحة العبد اللي اكبر مني، ديما نعمل حاجة في مخي وقت اللي تطلع حكاية غلطه وانا نعرفها غلط. راهي ما فماش وحده حسبتك صاحبتها ولا اختها ولا que ce soit طفله طفل، ما فماش، راهي تكذب عليك، راك مجرد وقت باش تمشي على روحك. قلت ديما نقول الحمد لله خاطر انا بعدت عليهم وضروني برشا وضريت برشا. فما حاجات لازم نطورهم باش نوصل لهم base. معناها في وسط المجتمع هذا لازمك تكون احسن من الناس وخير من الناس واقل من الناس باش نجم تعيش. مانيش انا تو نجم خير من مثلا، مانيش نقول لك انا حاجة واو والكل، ما زلت ما بديتش، اما بقدره ربي ça va ونوصل. وقتاش تبدا؟ وقتاش تحس روحك انسان ناجح؟ وقت اللي نشوف روحي c'est bon نجم نقدم، عندي حاجة في يدي. اي توا ما زلت في البدايات وان شاء الله يا ربي نوصل اللي نحب عليه. شنو تعمل في حياتك؟ انا عامله formation cuisine. مغرومه بالطبخ مالا. اي بالطبيعة ديما عامله حاجة بس نحب. ان شاء الله يا ربي نكمل في ال domaine اللي نحب عليه ونوصل. باهي، وين ترى روحك بال domaine هذايا، domaine الطبخ هكا؟ كيفاش كي تغمض عينيك ولا كي ترقد في الليل وين تحط؟ كملت قرايتي ونجحت وصلت، اي déjà ندسر. يا عيني وانت cute هكا، نتخيل فيك كيفاش تطلع معناها. اي كل حاسه حتى روحي بعيد وما حليني نبدا. bon انا عملت لاني قلت لك عملت الحاجة نحبها باش نجم نوصل، نجم نعيش في وسط المجتمع. خاطر كان مش باش نعمل حد شيء مش باش نوصل حد شيء، وما نحبش نعيش تحت رحمه حد. مانيش باش نلقى معايا حد بعد وكا باش نجم انا نقاوم روحي الحاجة نحب على ناخوها وحدي وبذراعي وكل جاوي به. باهي، كيفاش منين تستمد هكا الطاقة الايجابية اللي عندك؟ ماما. امي. ماما، اي قل لي شنو تعمل لك ماما؟ امي الانسانة الوحيدة اللي وصلتني لاي حاجة انا نحبها. ربي يفضلها لك. عايشك على شخصي، اي حاجة انا نحبها معناها هي باش تعملها، حتى ال formation معناها الكل ما كنتش وهي شجعتني وهي ولازمك تقدم وما تقعدش، معناها هي اللي هو شجعتني على كل شيء. هي اي حاجة معناها انا نكون غلطه فيها والكل هي ترجعني لها، وملاك لازمك تقدم، لازمك توصل، حط المستقبل قدامك ما يدوم لك حد. من كلامها هي الوحيدة، الانسانة الوحيدة اللي مخليتني انا تو لاباس وعايشة والحمد لله يا رب. لو تخزر روحك هكا بصفة موضوعية معناتها تكون محايدة شوي، شنو ما الحاجات اللي تحب تحسن فيهم؟ روحي وطبيعتي والعباد اللي نعرفهم ونفسي وكل شيء. علاش قلت لي روحي ساعة؟ روحك معناتها شنو هما الحاجات؟ خاطر انا غلطت روحي مع روحي برشا. كيفاش؟ ظلمت روحي برشا، غلطت مع روحي برشا. مشيت كيفاش نفسر لك، ما نمشيش بنصيحة العبد اللي اكبر مني، ديما نعمل حاجة في مخي وقت اللي تطلع حكاية غلطة وانا نعرفها غلط، اما ما نكبش فيها صحيح. وكي نغلط نعرف اللي انا وقتها غلط ونقعد ديما نغلط. اما الحمد لله تو كل من غلطه نصلحوا رواحنا ونتعلموا. معناتها ما نقولوا نحن الصفات الخايبة اللي هي انك عنيدة، تعاند وتصحح راسك على الاخر. وهني قلت لك ما نمشيش بنصيحة الكبير، ديما نمشي بمخي، والحاجة هذه ضرتني برشا في حياتي، برشا برشا برشا. اما الحمد لله قاعدة نصلح وان شاء الله من حسن الى احسن. هل انت انسان يعمل على روحه برشا والا عندك شوية تواكل هكا؟ ما نعملش على روحي جملة، تو جملة تو انا قلت لك ديما ما نرجع هي اللي مقيتني على برشا حاجات. ربي يخليها لك. عايشه اختي معناها معاملة عليها هي وكوني انا صغيرة معناها اما هاني تو بديت نتطور شوية ونمشي شوية. شو تحب تقولها امك؟ نحبك برشا وربي يخليك ليا، وان شاء الله ما يجيش نهار ونشوفك بعيد عليا حتى دقيقة، خاطر بالرسمي ما نجمش نكمل من غير الانسانة هذيك في حياتي، خاطر هي معاونتني في برشا حاجات وكما قلت لك هي سبب اللي مخليني واقفة بحذاك. وكاش ربي يخليها لي وربي يخليك انت زاده وعايشك. قلت لي عندك معناتها مشكلة مع العباد اللي دايرين بيك، كيفاش بالضبط؟ انا انسانه نيه برشا، نمشي على نتي برشا، والعباد اللي وثقت فيها الكلها ما نجمش نوصفها، ما يتفصوش. الحمد لله كما قلت ديما نقولوا الحمد لله خاطر انا بعدت عليهم وضروني برشا وتضريت برشا. ما زلنا نجموا نقولوا اليوم اللي معناتها فما اصحاب. لا، message للناس الكل، راهي ما فماش وحده حسبتك صاحبتها ولا اختها ولا que ce soit طفله طفل، ما فماش، راهي تكذب عليك، راك مجرد وقت باش تمشي على روحك. انا انسانه، اكثر انسانه ضريت من اصحاب، وصلت برشا مشاكل. مو انت اعرف اختار اصحابك، معناتها مش اي واحد يجي يحكي معاك ولا يضحك لك ولا معناتها يعمل لك geste معناتها هذاك هو صاحبك. أنا فما حاجات لازم على بالرسمي نيه فوق ما تتصور. انت تو ما نعرفكش، تحكي معايا دقيقتين نصدقك ونسمعك وما نخممش معاك البعيد اللي انت انسانه خايبه. بعد مده انت باش تضرني وهكاك ونسامحك وما نحبسر شيء وما خاطرك طيبه. هكا كل واحد على شنو تربى. مانيش نكون انسانه خايبة خاطر ما يدوم شيء، وكل واحد يهز معاه فعله، مش نهز الخايب نهز معايا فعلي. قل لي sinon هكا ال look نتاعك من شنو مستمد؟ كيفاش؟ look ك محلاه الساعة. عايشه اختي، لازم انا ديما لهي بروحي، نحب هكا. اكيد محلاه هكا بنيه. عباد يحطوا عندك تلبس وكل شيء ليهم هما، تلبس العباد. علاش قاعدة تحس juste اللي انت فرحانة معناتها. نخرج لبسه محليني ولا هكا شعري، نحس روحي مرتاحة نفسيا، يعني نبدا عامله جو على روحي، تصاور كل. مانيش معناها نلبس لعباد انت باش تخزر لي يا شو محلاه ولا شو مخيبه، ماكش انت باش تقيمني est-ce que انا محلاني ولا خايب، خاطر انا مادام كي نقف قدام المراية ونحس روحي ça va ومحلاني وقتها نرتاح، مش نرتاح كي انت تقولي محلاك ولا لا لا، نرتاح وانا مع روحي.